النهارده هنتكلم على عظمة الفيمر. العظمة دي هي عظمة الفخذ وتعتبر أطول عظمة من جسم الإنسان، وتمثل 25% من طوله تقريبا، ومن افريج طولها 45 سم. الاند بتاع الفيمر بتاعتي هيبقى لها ابر اند زي ما احنا عارفين، وليها لور اند وليها شافت في النص. يبقى الفيمر ليها ابر اند ولور اند وليها اولاد لما كده شافت ابر اند ولور اند، وبينهم مين اللي واقف ده اسمه الشافت بتاع الفيمر بتاعي. لما هتصرح الابر اند بتاعت الفيمر تتميز ان فيها الهيد بتاعت الفيمر. الهيد اوف فيمر هي اكبر من نص كوره، يعني مش نص كوره، اكبر من نص كوره، وبتخش جوه التجويف اللي اسمه استابيلم، ويعملوا مع بعض جوينت اسمه الجوينت اللي بيعملوه ده هيب جوينت. وبالتالي يبقى الهيد اوف فيمر بتاعتنا بتخش جوه التجويف ده اللي اسمه استابيلم، ونعمل جوينت اسمه هيب جوينت. الهيب بتبقى دايركتد ميديالي وابورد وشويه فورورد، يبقى ليها دايركشن ميديالي ابورد وسلايتلي فورورد. منتصف الهيد بيبقى فيه حفره، الحفره دي اسمها فوفيا، اسمها الحفره دي فوفيا، ويبقى لازم فيها ليجامنت اسمه ليجامنت اوف هيد اوف فيمر. لما ناخده ليجامنت اوف هيد اوف فيمر يبقى دي الهيد وعليها حفره اسمها فوفيا. بعد الهيد بتيجي المنطقه دي اللي اسمها نيك. النيك اوف فيمر اللي انتوا شايفينها دي طولها حوالي 5 سم، تبقى عامله مع الشافت زاويه، الزاويه ديت اسمها نيك شافت انجل، نيك شافت انجل، نيك شافت انجل. النيك شافت انجل بتاعتي ديت قيمتها فاريبل من 110 ل 140 درجه، وفي الاطفال الصغيرين بتبقى مفتوحه قوي، في الستات بتبقى اقل، يعني في فاريشن بين الرجاله والستات. يبقى دي النيك. بعد النيك بتاعت الفيمر بتصل مين يا ولاد؟ الابر اند فيها حته اسمها جريتر تروكانتر والليسر تروكانتر. كلمه تروكانتر زي تيوبركل بس بروز كبير شويه، ده اسمه جريتر وده اسمه اولاد الليسر. الليسر على الميديال سايد بس ورا شويه، والجريتر على اللاتر سايد. يبقى لما امسك فيمر دي هيد اوف فيمر، اللي بعد الهيد ده نيك، وبعد النيك تيجي مين؟ التو تروكانترز. ده ليسر تروكانتر ده ميديال بس ورا، وده جريتر تروكانتر على اللاتر سايد. تمام. اللي هنا دي عباره عن النيك اوف فيمر. الجريتر والليسر تروكانتر بينهم خط من قدام اسمه انتر تروكانتريك لاين، يبقى الخط اللي من قدام ده بسميه انتر تروكانتريك لاين، بسميه يا اولاد انتر تروكانتريك لاين. لو لفيت الفيمر من ورا هيبقى في الجريتر والليسر بس بينهم حاجه اسمها انتر تروكانتريك كريست، والكريست من ورا بيبقى عليه تيوبركل اسمه كوادريت تيوبركل، اسمه كوادريت تيوبركل، اسمه كوادريت تيوبركل. تمام. الليسر تروكانتر على الميديال بس ورا شويه، يعني بوسترو ميديال. الجريتر تروكانتر الكبير ده، جريتر تروكانتر على السطح الداخلي هنا بتبقى فيه فصه اسمها تروكانتريك فصه، اسمها تروكانتريك فصه، اسمها تروكانتريك فصه. على السطح الخارجي بيبقى فيه اوبليك ريج، على السطح الخارجي اللاتر فيه اوبليك ريج، اوبليك ريج، يبقى على اللاتر سايد فيه اوبليك ريج، وعلى الميديال سايد فيه فصه اسمها تروكانتريك فصه. طبعا في عضلات كتير قوي هتتثبت في الجريتر تروكانتر بتاعنا، يبقى جريتر تروكانتر ده وده ليسر تروكانتر. اما اللي هنا التروكانتر يعني التوبركل كبير اكبر من تيوبروستي. يبقى انا لما اجي اسال سؤال اللي في الابر اند بتاع الفيمر في هيد اوف فيمر وعليها حفره اسمها فوفيا، وبعد الهيد في نيك، وبعد النيك يجي جريتر تروكانتر وليسر تروكانتر. تمام. يوصلهم من قدام خط اسمه انتر تروكانتريك لاين، يوصلهم من ورا حاجه اسمها انتر تروكانتريك كريست. انتر تروكانتريك كريست في ريج بيبقى بارز اكتر عليه كوادريت تيوبركل. طب ده ليسر تروكانتر، والكبير ده جريتر تروكانتر. الميديال سيرفيس بتاع الجريتر تروكانتر ده عليه فصه اسمها تروكانتريك فصه، ومن بره فيه اوبليك ريج. لو بصينا الكلام ده كده في الصور بتاعتنا هنقول مع بعض يبقى ده الابر اند بتاع عظمه مين يا ولاد؟ الفيمر بتاعتي. لو قلنا مع بعض ايه اللي هشوف ابر اند بتاع الفيمر؟ نشوف الاتي. اولا دي الهيد اوف فيمر، اللي بعد الهيد ده نيك. ده الجريتر تروكانتر وده الليسر بيبقى ميديال بس ورا شويه. طلع بينهم خط، يبقى مين الخط ده؟ انتر تروكانتريك لاين، ده من قدام انتر تروكانتريك لاين. تمام. وده الليسر وده جريتر. لو بصينا من ورا بقى هلاقي ده الليسر تروكانتر واضح وده جريتر واضح. طب ولو بينهم خط يبقى اسمه انتر تروكانتريك كريست. الانتر تروكانتريك كريست توسطه حته بارزه اسمها كوادريت تيوبركل، اسمها كوادريت يا ولاد تيوبركل. يبقى الناس اللي الصح ما تقدر تقول لي لو بصيت على الفيمر من ورا كده ودعيت انكم صحيين او الناس الصح معانا، دي تبقى مين دي يا ولاد؟ الهيد. والهيد بتاعتنا زي ما اتفقنا عليها حفره، الحفره اسمها فوفيا، اسمها فوفيا، اسمها فوفيا. الناس اللي مركزه نقدر نقول مع بعض اللي اتي. لو دي هيد اوف فيمر ده هنا هيد اوف فيمر يبقى نيك اوف فيمر. تمام. النيك والشافت ده النيك والشافت هنا بينهم زاويه كده، الزاويه دي اسمها نيك شافت انجل. ماشي. جريتر تروكانتر ليه ميديال سيرفيس ولاتر سيرفيس. الميديال سيرفيس بتاعنا هيبقى ليه ايه يا اولاد لما كده؟ فصه اسمها تروكانتريك فص، واللاتر هيبقى ليه خط مايل اسمه اوبليك ريج. طب مين اللي ورا ده؟ اسمه انتر تروكانتريك كريست. عليه تيوبركل اسمه كوادريت تيوبركل، اسمه كوادريت تيوبركل، اسمه كوادريت تيوبركل. طب مين التروكانتر ده؟ ليسر، ومين التروكانتر ده؟ جريتر تروكانتر.
ويبقى جريتر تروكانتر بتاعنا زي ما اتفقنا يتميز بوجود ريدج على اللاتر سيرفيس اوبليك ريدج كده، وعلى الميديال سيرف في فصه اسمها تروكانتريك فص، ده الجريتر تروكانتر. ده بالنسبه للابر اند بتاعت عظمه مين؟ الفيمر بتاعتنا. لو جينا كملنا مع بعض على الشافت اوف ذا فيمر، شافت الفيمر بتاعنا بيبقى كونفكس لقدام. بمعنى ايه؟ لما ابص عليه الاقي انه جاي لقدام كده، كونفكس لقدام، كونفكس لقدام. لما ابص من ورا بقى على الشافت اوف فيمر الاقي معلومات كتيره. التلت اللي في النص ده، التلت اللي في النص بيبقى فيه خط بارز اسمه لينيا اسبرا، اسمه اولاد لينيا اسبرا. كلمه لينيا جايه من كلمه لاين، واسبرا سميك، يبقى في النص هنا كده بيبقى في حته بارزه اسمها لينيا اسبرا، اسمه اولاد لينيا اسبرا. اللينيا اسبرا بتاعنا دوت اللي على الفيمر من ورا، ده في منتصف الفيمر من على الباك، محدش يبقى سرحان. لو كبرنا الفيمر قد ما قدرنا كده قلنا مع بعض ادي المنظر بتاعي، بس نظبطها لكم شويه ونقول المنظر بتاعنا ده كده، ادي الفيمر بصص لها من ورا. هشوف ايه في الفيمر من ورا؟ قالوا دكتور لو بصينا على الفيمر من ورا كويس هلاقي عليها الخط ده، اسمه الخط ده لينيا اسبرا. اللينيا اسبرا، لينيا اسبرا، لينيا يعني لاين، واسبرا يعني سميك. اللينيا اسبرا ده موجود في منتصف الفيمر، التلت اللي في النص، عباره عن ميديال شفه ولاتر شفه. لو نزلت لتحت يسيبوا بعض يعملوا حاجه اسمها ميديال سوبرا كوندايل لاين ولاتر سوبرا كوندايل لاين. ده كوندايل وده كوندايل، فوق الكوندايل فوق الكوندايل، ده اسمه كوندايل. كوندايل يعني ماس كبيره كونفكس من البون. قالوا طيب لو ده كوندايل وده كوندايل، ده سوري وده كوندايل، يبقى ده عباره عن مين؟ اللينيا اسبرا. لو نزلت باللينيا اسبرا تحت يعمل لي ميديال سوبرا كوندايل لاين، ولو نزلت تحت يعمل لي لاتر سوبرا كوندايل لاين. لما تطلع لفوق يسيبوا بعض يعملوا لنا ايه؟ اللاترال يعمل حاجه اسمها جلوتيال تبروست، مهم جدا، جلوتيال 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 جلوتيال. اما الميديال يلف يجي لقدام يبقى اسمه سبايرال لاين، يبقى اسمه سبايرال لاين، اسمه سبايرال لاين. يبقى لما اجي اسال سؤال ده مين اللي هنا؟ ده عباره عن مين؟ لينيا اسبرا. بيتكون من كام شفه؟ اتنين، ميديال شفه ولاتر شفه، ميديال شفه ولاتر شفه. تمام. الشفتين دول لما تطلع بيهم لفوق في التلت الفوقاني يسيبوا بعض. الميديال يعمل سبايرال لاين واللاتر يعمل حته خشنه اسمها جلوتيال تبروستي. طب لما تنزل لتحت الميديال يعمل لنا حاجه اسمها ميديال سوبرا كوندايل لاين، نهايته عظمه بارزه اسمها ابداكتور تيوبركل. اما اللاتر يعمل لاتر سوبرا كوندايل لاين. عندنا بقى حاجه مهمه جدا، السيرفس اللي موجود هنا ده بين التو لاين ده اسمه بوبليتيال سيرفس، اسمه بوبليتيال سيرفس، اسمه بوبليتيال سيرفس. وبوبليتيال سيرفس دوت سبب كده ان المنطقه اللي عنيه من ورا اسمها بوبليتيال فوسا، وده لينا كلام فيها يعني هشارك في حته اسمها بوبليتيال فوسا. يبقى لو بتبص على الفيمر من ورا ايه اللي شفته؟ هنشاف ميديال ليب ولاتال ليب، ميديال ليب ولاتال ليب اوف لينيا اسبرا. لينيا يعني لاين، لاين تخين. يبقى لما اجي اسال سؤال لو دي عظمه الفيمر من ورا هيبقى عليها لينيا اسبرا. لو طلعت لفوق يسيبوا بعض. اللاترال يعمل حته خشنه اسمها جلوتيال تبروستي، حته اسمها ايه؟ جلوتيال تبروستي. اما بالنسبه للميديال هعمل خط بيلف يجي لقدام اسمه سبايرال لاين، اسمه اولاد سبايرال لاين. يبقى لو ده الميديال، لو بس انا مكتب لنا كده ده مين؟ ده الميديال. الميديال يلف كده يعمل خط اسمه سبايرال لاين. سبايرال لاين ده يوصل للخط اللي اسمه انتر تروكانتريك لاين. يبقى بالتالي لما حد سرحان جينا قلنا مع بعض يبقى عندي هنا في الفيمر بتاعتنا هنلاقي فيها الاتي. مين اللي بارز من ورا ده؟ سميته لينيا اسبرا، ده ميديال ليب وده لاتر ليب وده ميديال ليب. لما انزل تحت الميديال اعمل ميديال سوبرا كوندايل لاين واللاتر اعمل لاتر سوبرا كوندايل لاين، والميديال نهايته التوبركل اسمه ادكتور تيوبركل. يبقى الناس اللي شايفه معايا دي لينيا اسبرا بميديال شفه ولاتر شفه. الميديال تعمل ميديال سوبرا كوندايل لاين واللاتر تعمل لاترال سوبرا كوندايل. سوبرا يعني فوق كوندايل، ولاين خط كده نهايته حته عظمه بارزه كده اسمها ابداكتور تيوبركل، اسمها ابداكتور تيوبركل. اسمها الحته دي ابداكتور تيوبركل، اسمها اولاد ابداكتور تيوبركل، اسمها ابداكتور تيوبركل. السيرفس اللي هنا ده اسمه بوبليتيال سيرفس، اسمه اولاد بوبليتيال سيرفس، اسمه اولاد بوبليتيال سيرفس. لو طلعت لفوق الميديا اللي يلف كده يجي لقدام يبقى اسمه سبايرال. الميديا اللي يلف لقدام يبقى سبايرال. امتداده خط اسمه الخط ده انتر تروكانتريك لاين. يبقى لما اجي اسال ده الميديال كان موجود هنا، اطلع لفوق يلف يبقى سبايرال، يكمل يبقى اسمه انتر تروكانتريك لاين. يبقى ميديال سبايرال انتر تروكانتريك لاين. اما بالنسبه لللاترال لما بيطلع لفوق يعمل حته خشنه هنا. الحته الخشنه اللي فوق دي اسمها جلوتيال تبروست، اسمها جلوتيال تبروست، اسمها جلوتيال تبروست. الحته دي اسمها جلوتيال تبروست، اسمها جلوتيال تبروست. لما انزل تحت يبقى لاتر سوبرا كوندايل لاين. ده الفيمر على الشافت بتاعها قدر الامكان. يبقى الطلبه الصحيين ده شافت الفيمر. نيجي عند اللور اند بتاعت الفيمر بقى نشوف فيها ايه يا اولاد. قالوا اللور اند بتاع الفيمر فيها 2 كوندايلز.
التو كوندايلز اللي في اللور اند بتوع الفيمر لما حد سرحان نقدر نقول مع بعض كده ادي اللور اند فيها 2 كوندايل، واحد اسمه ميديال وواحد اسمه لاتر. الميديال كوندايل بيبقى بارز لتحت اكتر، لما ماسك الفيمر رادل يبقى الميديال مالكش دعوه بالحديده دي بتاعت العظم بنركبه في بعض. ده ميديال كوندايل ولاتر كوندايل، تو كونفكس ماسز. الميديال بارز لتحت اكتر من اللاترال، بس اللاتر بارز لقدام اكتر من الميديال. تمام. كل واحد فيهم عليه حته بارزه على اللاتر على السطح الخارجي بتاعه. ده اللي حتى البارزه دي اسمها ايبيكوندايل. الايبيكوندايل دوت اسمه ميديال ايبيكوندايل، ايبي يعني فوقه، غير الادكتور تيبركل اللي هو كان نهايه الميديال سوبرا كوندايل لاين. يبقى لو مسكت فيمر وحددت الميديال كوندايل تمام، وحددت الميديال سوبرا كوندايل تمام، في نهايته الادكتور تيبركل. اما الميديال كوندايل عليه من بره ميديال ايبيكوندايل، ميديال ايبيكوندايل، ميديال ايبيكوندايل. لو رحنا على الناحيه الثانيه هلاقي ده لاتر كوندايل. اللاتر كوندايل عليه لاترال ايبيكوندايل، لاترال ايبيكوندايل، لاترال ايبيكوندايل. تحته جروف مهم جدا اسمه بوبليتيال سالكاس او بوبليتيال جروف، بوبليتيال جروف او بوبليتيال سالكاس. تمام. يبقى كل كوندايل من الاثنين هنعرف له بقى شويه فيتشرز. ايه الفيتشرز اللي نحفظها؟ الميديال كوندايل واللاتر كوندايل، الميديال كوندايل واللاتر كوندايل. كوندايل يعني ماس من العظم. على فكره اللي بتفصلهم من ورا دول لو شلنا الحديده دي فصه اسمها انتر كوندايلر فصه او نوتش اللي بحط ايدي فيه من ورا ده. لو مسكت الفيمر بقى بايدي وسالتكم سؤال، الميديال كوندايل بيبقى بارز لتحت اكتر، يعني لو ماسك الفيمر رادل يبقى الميديال كوندايل بتاعي اوطى من اللاترال كوندايل شويه، هيبقى اوطى كده منه لو العظمه فيرتيكال. واللي بارز لقدام اكتر هو الميديال، اللاترال بارز لقدام اكتر، اما الميديال بارز لتحت اكتر. التو كوندايل بينهم من ورا نوتش او فصه اسمها انتر كوندايلر فصه، محدش يبقى سرحان. كل كوندايل بارز، عمل هنا ايبيكوندايل ايبيكوندايل ايبيكوندايل، وهنا ايبيكوندايل. اللاترال تحته سالكس اسمه بوبليتيال سالكس، تحته بوبليتيال سالكس. تمام. عندنا لو جينا قلنا مع بعض دول التو كوندايل كل واحد بيبقى فيه ارتيكولار سيرفيس، ارتيكولار سيرفيس بيركبوا فوق عظمه اسمها تيبيا. بس عندنا من قدام بتبقى في حته ناعمه كده اسمها باتيلر سيرفيس، ودي تنام عليها الباتيلا. باتيلر سيرفيس تنام عليها مين؟ الباتيلا. اللي بيتابعني على الصوره ديت يقدر يقول لي الكلام ده. لو انا ببص كده على اللور اند بتاع عظمه مين يا ولاد؟ الفيمر. ده ميديال كوندايل وده لاترال كوندايل. تمام. الميديال كوندايل واللاترال كوندايل عاملين سيرفيس من قدام اسمه باتيلر سيرفيس، دي تنام عليه مين؟ الباتيلا. ده محدش سرحان. طيب بعد كده لو بصينا على اللاترال كوندايل من اللاترال سايد بتاعه، مين اللي هيبقى بارز عليه ده لما حد سرحان؟ هيبقى بارز عليه حاجه اسمها يا اولاد لما حد سرحان لو جينا مع بعض المنظر بتاعي كده. ده الفيمر بص لها على اللاتر سايد، اللي بارز ده لاتر ايبيكوندايل واللي تحته جروف اسمه بوبليتيال سالكاس. لاتر ايبيكوندايل وبوبليتيال سالكاس ده على اللاتر سايد اوف ذا لاتر كوندايل. على اللاتر سايد اوف ذا لاتر كوندايل، اللاترال سايد، اللاترال سيرفيس اوف ذا لاتر كوندايل، في حته بارزه اسمها اللاترال ايبيكوندايل، لاترال ايبيكوندايل اسمها لاترال ايبيكوندايل. طب وتحتها سالكس اسمه بوبليتيال سالكس. لاترال ايبيكوندايل تحتها سالكس اسمه بوبليتيال سالكس، يبقى لاترال ايبيكوندايل تحتها سالكس اسمه بوبليتيال سالكس. قالوا تمام يا دكتور. ده بالنسبه عند اللاتر سايد. لو جينا قلنا مع بعض الميديال بقى بتاعنا هنبص مع بعض. دول التو كوندايلز بتوعنا، ده ميديال وده لاتر. الميديال عليه ميديال ايبيكوندايل، انما ده الدكتور تيوبركل. بعلم الطلبه الشطار ميديال سوبرا كوندايلر لاين تنزل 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 يديك الميديال الدكتور تيوبركل. بعديه كده ده ميديال ايبيكوندايل. طب الفصه دي اسمها انتر كوندايلر فصه او نوتش، بنسميها زي ما احنا عايزين. اللي ورا ديت الفصه دي اسمها انتر كوندايلر فصه او نوتش. تمام. اللي مارز هنا ده لاتر كوندايل وعليه لاترال ايبيكوندايل. الفصه دي اسمها انتر كوندايلر فصه او اولاد او نوتش. السيرفيس اللي ورا ده اسمه بوبليتيال سيرفيس. بيشارك في حاجه اسمها بوبليتيال فصه هناخدها في اللور ليمب ان شاء الله. قالوا طب لو ده ميديال سوبرا كوندايلر لاين لاتر سوبرا كوندايلر لاين يبقى مين السيرفيس اللي انا سميته ولاد؟ بوبليتيال سيرفيس. متفقين هذا الكلام؟ ويبقى دي عظمه مين؟ الفيمر في اللور اند بتاعتها. لو بصينا عليها من قدام الطلبه الصحيين هلاقي مين اللي جه من قدام ده؟ هلاقي عندي في سيرفيس اسمه باتيلر سيرفيس، اسمه باتيلر سيرفيس. اما ما فيش بينهم ما فيش النوتش او الفصه ديت، يبقى انا جيت اديتك عظمه، يبقى ده مين السيرفيس ده؟ باتيلر. يبقى البص على الفيمر من قدام يشوف باتيلر سيرفيس، يبص من ورا يلاقي انتر كوندايلر فصه او نوتش، يبص من قدام يلاقي العظمه كونفكس، يبص من ورا يلاقي في خط بارز اسمه لينيا اسبرا. عايز اعرف العظمه رايت ولا ليفت، فوق من تحت سهل، الهيد فوق ميديال من لاترال، الهيد بصه ميديال، ده تمام التمام. قدام من ورا في ليزبينيا اسبرا وفي انتر كوندايلر نوتش وفي جلوتيال تبروستي وفي سبايرال بيبدا وفي انتر تروكانتريك كريست. اما قدام العظمه كونفكس وناعمه كده، يبقى العظمه دي رايت فيمر.
ده بالنسبه لعظمه مين يا ولاد؟ الفيمر بتاعتي. الشطار قوي بقى بيسمعوني في اللي جاي. الفيمر فيها شويه زوايا، بمعنى ايه؟ زاويه بين النيك والشافت سميناها نيك شافت انجل، وده فاريبل. يعني هنا لما احط النيك كده قالوا دي نيك شافت انجل. زاويه ثانيه موجوده ازاي؟ قالوا لو انت عملت هوريزونتال بلين، وليكن هذا الموبايل عامله كده، ده الهوريزونتال بلين. النيكو فيمر مشدوده لقدام لزاويه كده، عامله زاويه، الزاويه دي اسمها انجل اوف تورشن. يعني النيكو فيمر دي المفروض كانت تبقى ماشيه عدل كده، احنا ساحبينها قدام. دي زاويه اللوي او زاويه الميل، ديكلاينيشن مشدوده لقدام، اسمها انجل اوف تورشن. ودي بتتشد لقدام كده. الفيمر قيمتها من 5 ل 15 درجه، مش مهم قيمه قوي. الفيمر وهي راكبه في جسم الانسان ما بتبقاش واقفه عدل كده، بتبقى مايله ومايله عشان توسع للحوض فوق. الناس لو بصت في الصوره ديت محدش يبقى سرحان. هلاقي ان انا عندي الفيمر هنا كبرت الصوره دي قد ما اقدر كده وعملت كده. قلت ايه؟ الناس اللي صاحيه هلاقي ده اللونج اكس بتاع التيبيا وده اللونج اكس بتاع الفيمر، بينهم زاويه. الزاويه دي فاريبل 8 10 11 ايا كان. الزاويه دي بين اللونج اكس. طبعا الوضع ده لو الفيمر كانت عدله والثانيه عدله كان الحوض يبقى ضيق. وفات ان ربنا ميل الفيمر دي وميلها، فوسع للحوض وحافظ على الانسان برضه يبقى رجليه قريبه من بعض، اللاين بتاع البادي ويت يبقى او الانسان يبقى تونيز قريبين من بعض. انما لو كانت الفيمر ديت والفيمر دي واقفين عدل ستريت، كان يبقى فيمر هنا وفيمر هنا، وكان يبقى في وايد جاب والواحد كان انستيبل. معلومه للشطار، احنا قلنا من شويه ان الميديال كوندايل بارز لتحت عن اللاترال كوندايل، عشان لما الفيمر هتتحط مايله الاثنين يلمسوا التيبيا. لو كانوا الاثنين من الاصل طول بعض وكانت الفيمر تحط مايله، كان اللتا هو اللي لمس التيبيا بس. تاني للشطار، الميديال كوندايل بارز لتحت شويه. قالوا ليه ربنا عملوا كده؟ قالوا عشان الفيمر تتحط مايله. لما تميل الفيمر التو كوندايل يلمسوا التيبيا، التو كوندايل يلمسوا التيبيا اللي تحتهم. طب لو كانت التو كوندايل في نفس الطول وميلت الفيمر، كان اللاترال لمس والميديال ما لمس، وبالتالي في الحاله دي كانت الواحد رجله باظت او الحمل كله هيبقى على كوندايل واحد. يبقى هنا دي انجل اسمها انجل اوف انكلاينيشن او الميل. المنظر بتاعي ده لو محدش سرحان، قلنا من شويه ان النيكو فيمر مش محطوطه هوريزونتال كده مشدوده لقدام، فعامله زاويه بالخط كده، زاويه ثانيه بنسميها انجل اوف مين يا اولاد؟ ديكلاينيشن. يبقى كان الفيمر فيها 3 زوايا. النيك مع الشفت زاويه، النيك مع البلين الهوريزونتال زاويه، الفيمر مع التيبيا زاويه. يبقى كام زاويه عملتهم يا اولاد؟ 3. وتبقى العظمه دي سميتها عظمه مين يا اولاد؟ الفيمر قدر الامكان. متفقين على هذا الكلام؟ يبقى عندي عظمه اسمها فيمر فيها بهدوء جدا هيد، والهيد عليها حفره اسمها فوفيا، وبعد كده نيك، وبعد كده لسه تروكانت وجريتر تروكانت، من قدام انتر تروكانتريك لاين، من ورا انتر تروكانتريك كريست عليه كوادريت تيوبركل. الفيمر فيها خط تخين اسمه لينيا اسبرا، لينيا اسبرا، لينيا لاين اسبرا تخين بميديال ليب واللاترال ليب. الميديا يطلع فوق يبقى سبايرال، واللاترال يطلع فوق يبقى جلوتيال تبروست. انزل تحت ميديال سوبرا كوندال لاين واللاترال. الميديا الاخر تيوبركل اسمه ادكتور تيوبركل، واللاترال ينتهي كده. الميديال كوندال على ميديال ايبيكوندال، ده تحت الادكتور تيوبركل، الادكتور تيوبركل فوق والميديال تحت. ده لاتا ايبيكوندال تحته ساركس اسمه بوبليتيال ساركس. الفصه دي اسمها بوبليتيال فصه، اسمها انتر تروكانتريك نوتش سوري. اما السيرفس ده اسمه بوبليتيال سيرفس. التو كوندال متقابلين مع بعض من قدام عاملين سيرفس اسمه باتيلر سيرفس. اسمه ايه؟ باتيلر سيرفس. اوكي ماشي يا ولاد، سلام عليكم.